هزيتك ولا لا؟ هازا هازا زيدكم هزوها انتوما. هزوا ما خايف. وتجر غير بسير هذا ما يدوز. شوف احسن ممثلين في الجمال. والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه. أما بعد، سيدنا بعد الله ينصره، الله يزيدنا في عمره، الله يشفيه، الله يعافيه. سيدنا هذا الإهداء نوجهه لكم والحكومة والسيد العميل والسيد القايد ورئيس الدائرة والقايد ديالنا ديال الصفصال. أنا نائب الجماعات ديال علاق. اليوم حضرت في هذا المحفل اليوم ديال الدورة استثنائية ديال الصفصاف، قيادة الصفصاف والرئيس خليل الهرماطي. أنا نائب الجماعة وتنشوفوا المشاكل ديالنا اللي ضرنا. عندنا توسيع الشبكة وعندنا التنصبور اللي تيجيب المدارس بعيد، حنا من القيادة من علاق 3 كيلومتر. تنهزوا الولاد اللي عنده 3 الولاد تيخلص 6000 ريال، واللي عنده 4 تيخلص 8000 ريال، واللي عنده 2 تيخلص 4000 ريال. وعندنا توسيع الشبكة تقريبا عندنا 40% ما واصلاش للضوء، ما واصلش عندهم الضوء مرة. واليوم احنا كنا تنتهموا الرئيس ما تيبغيش يخدم لينا، ما تيبغيش الرئيس يدير لنا هذا الشيء. اليوم احنا جينا حضرنا معاهم القاعة ديال الاجتماع وسمعنا النداء اللي كاين بانه هذوك 17 خلق هي اللي معرضه لنا اي حاجة تيجي بها الرئيس تيتعرضوا فيها هما كاملين، تيتعرضوا لنا جميع المصالح ديالنا ديال القبيلة تيتعرضوا فيها تيرفضوها. جبنا بانه التنصبور داروا 1000 ريال للواحد، والمرة الهجاله ما تخلص، والارمله ما تخلص، واللي هو عنده 3 يخلص 2، واللي عنده 4 يخلص 3. اليوم منعونا من هادشي. حنا اليوم شفنا طلينا على المشاكل ديالنا كلها، طلينا عليها. راه الرئيس ما منو حتى شي حاجة. الاعضاء ديالنا هذيك 17 كلها ضده، ما تيخليوش الرئيس يخدم المشاكل ديالو ويجيب ناس. هاد 17 واش ضده هو ولا ضد هاد المشاريع اللي كتجي؟ لا، ملي دخلوه هما معكسن في اي حاجة يدير شي مشاريع داز كاع الشانطي ما داز عندنا، قال الماء عندنا قليل، الماء مقطوع، هذه عندنا عام تيعطينا ساعة في النهار، الشبكة ديال الماء ما كاينش، والشبكة ديال الطرق ما كاينش، وتوسيع الشبكة ديال الضوء ما كايناش، كاينه تقريبا 30% ما عندهمش ولا 40% ما عندهمش الضوء. ما واصلهمش الضوء، ما تيوصلهمش، قاعد مساكن على الظلمة، او واحد تيعطي لواحد او تيشعل بالبوطه باقي تيشعل الان. هادشي راه لا يمكن. تسمعوا هادشي راه ما يمكنش. دابا الرئيس راه ما منو والو، هاد الناس اللي معرض له هاد 17 اللي ضد المشاكل ديالنا، الله يهديهم. واش ولاد القبيلة وما بغاش يتصالحوا، ما بغاش يتفاهموا؟ شنو هو هاد الرئيس دار؟ سي واحد اخر تيقعد لهم الميت جايين دايرين حتى تيعطيو راس الخيط تيتصالحوا، تيجي واحد اخر تيزيد لهم، تيصبحوا مقلوبين كاملين يدخلوا. علاش شنو العمل اللي كاين تيتعرضوا لهاد القبيلة؟ علاش شنو كاين؟ واش الرئيس ما منوش قال تعالوا حضروا بعينيكم وشوفوا بعينيكم واش كاين؟ وقفنا السيشنا الاعضاء ديالنا اللي مصوتين عليهم هما اللي تيرفضوا. اللي عندنا في القبيلة 17 خلق كلها ضد الرئيس. هادشي اللي ضد المشاريع ديالنا اللي تيجيبها لنا هو ضد هو اللي رفضوها له. واش كاين هاد المشاريع اللي ضدها ولا كاين شي مشاريع اخرى وما صوتوش عليها؟ كاينه هادي وكاينه واحدة اخرى صوتوا عليها ديال الشانطي، داز الكودرون عيدوز واحد الطرف ديال العبدي حتى هما تعرضوا له، حبسوا له، جاو ترسم بالطوموبيل قالوا لهم هادشي ما تنتعرضوا لك فيه، ما خلوناش. واليوم عاد شفنا بعينينا راه البعض من الجماعة كان تقريبا 30% ولا 40% دخلوا الناس يشوفوا، قالوا لنا علاش تجيو تطلعوا علينا وديو خبرنا. وحنا شفنا شنو كاين. واش الرئيس اللي ضدنا ولا المواطن؟ الاعضاء هم اللي ضدنا، الاعضاء هم اللي ضدنا. شفنا كذلك ما صوتوش على هذيك النقطة ديال النقل المدرسي. شفنا الوليدات دابا يتحرموا. الوليدات دابا يتحرموا. الراجل يخلص عنده 4 الاولاد يخلص لهم 4000 ريال، قال لهم هذا الشيء لا ما يكونش والو، خلاو كلشي كما كانت العادة كما هو باقي عليه. الرئيس باغي يوسع عليهم ال transport، غيخلصوا 1000 ريال، اللي عنده واحد يخلص 1000 واللي عنده 4 يخلص 4000، والمراة الهزاله ما تخلصش. قالوا له هذا الشيء لا يمكن، ما نوافقوش معك على هذا الشيء. السمية الحمومي عبد الكريم، تنتكلم على هادشي. الرئيس دابا هو جاب لنا هادشي، جات اللجنة وتيجيو تيحبسوها، ما خلاو يديروا حتى حاجة. اليوم حنا جينا حنا شي 40 خلق نتخشاو، قال لهم هادو ما يدخلوش، رفضونا، قال لهم ما يدخلوش كاع، جات تصنتوا علينا. حنا صحاب الرئيس اللي دار هادشي، ولكن لا لقينا هما اللي دابا ضد القبيل. دابا هاد البيسته اللي جات عندكم للدوار مرفوضة الان. شكون اللي رفضها؟ رفضوها الاعضاء، ما رفضنا. الاعضاء ما رفضنا 17 خط، يا رفضها شي رفضها. 300 مليون ما بغاش يصوتوا. 325 دوار دابا محروم من هادشي. بلا دار كتمشي علاش؟ ماش باغيين دابا، هما باغيين حتى حاجة، باغيين الفلوس، محرش شي واحد وكيفاش. دابا الرئيس ما منو حتى حاجة، الرئيس باغي يخدم وباغي يدير اي حاجة يديرها، وهما حارمنا دابا. من 2011 وانا دابا محروم من الضوء، من 2011 ديال الضوء، حنا شي 40 شي 20 خلق محرومة من الضوء. ها هو جاب دابا جات اللجنة بعد جاب بوطو تدخل 25 دوار كلها محرومة من الضوء. ها اللجنة دابا جات باش عاد توافق على شي، ما خلاوهم، ما بغاو يديروا حتى حاجة، ما بغاوش يسنيو، ما بغاو يسنيو ولا ما بغاو يديروا حتى حاجة. عرفناهم، قال لك علاش تجيو تديو اخبارنا، علاش جراو علينا، قال ما تدخلوش انتم تديو اخبارنا. ما نشوفوا واش من الرئيس ولا منكم. دابا انتم تعرضوا علاش حنا تضرينا، عاد جينا تضرينا، راه حنا شكينا بالعذر ديالنا اللي عندنا اللي واقع علينا. كاين شي دوار اللي دابا عندنا 12 ساعة تناخذوا ساعة واحدة ديال الماء، كاين شي transport تيجيب المدرسة، كاين لاعبين بينهم 3 كيلومتر، 3 كيلومتر نخلصوا 1000 ريال. علاش هادشي؟ هو الرئيس باغي يدير 1000 ريال والارمله ما تخلصش والهجاله ما تخلصش، وهما تيقولوا له هادشي لا يمكن، تدير بنا السياسة، السياسة والعذراء رافضين هادشي، ما بغاو حتى حاجة. وصوتنا عليك كتخدم لنا المشاغل ديالنا ولا تمشي ضدنا؟ يا نخليك بحالكم، ما ندير لكم حتى حاجة. علاش تمشي ضدنا؟ علاش؟ غادي ضدنا، علاش غادي ضد القبيلة؟ علاش؟ تقول لهم تتخرج برا تقول لهم انا هو اللي ما بغاش، وجينا اليوم شفنا بعينينا. جات 40 خلق دابا شافت كلشي بعينيها.